مرحبا متابعينا الكرام، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بخير وفي تمام الصحة والعافية. فيديو اليوم سيكون عن وصفة رائعة جدا للتخلص من التجاعيد، تجاعيد الوجه وخصوصا تجاعيد العينين، يعني حول العينين وتحت العينين. سنحتاج فيها لبياض البيض. بياض البيض رائع جدا لتخليصنا من التجاعيد، بحيث يعمل على تقليص المسام، شد البشرة، كما أنه غني بالكولاجين ونسبة عالية من البروتين. نقوم بخفق بياض البيض، يمكنكم استعمال شوكة أو يمكنكم استعمال الخلاط الكهربائي للحصول على بياض بيض مخفوق. سأستمر بهذا الشكل حتى أقوم بخفقه جيدا. نستمر بالخفق للحصول على رغوة كثيفة. إذا لاحظوا كيف يصبح مثل الرغوة. اخفقوا جيدا حتى يتضاعف أكثر. سنضيف لبياض البيض المخفوق سأضيف القهوة، هي رائعة جدا، تحتوي على مادة الكافيين التي تعمل على تنشيط الدورة الدموية، بحيث تعمل على تنشيط الكولاجين في البشرة، مما يجعل البشرة مشرقة وأكثر شباب، كما أنها تؤخر ظهور التجاعيد. سنضيف مقدار ملعقة من القهوة لبياض البيض. نخفق بواسطة شوكة من الأفضل. بعد ذلك نأخذ من هذا القناع ونقوم بتطبيقه على البشرة بهذا الشكل. يوضع على كامل الوجه، كما يمكنكم أيضا وضعه على الرقبة بهذا الشكل، مع التركيز على مكان التجاعيد. تتركونه على البشرة لمدة 40 دقيقة، وبعد ذلك تقومون بشطفه. تكررون هذه العملية 3 مرات في الأسبوع للحصول على أفضل النتائج. هو فعال جدا ويقضي على التجاعيد بطريقة مذهلة جدا جدا، كما أنه يعمل على شد البشرة وجعلها أكثر شباب وحيوية. داوموا على عمل الوصفة واتركوا تعليق أسفل الفيديو إن جربتم الوصفة وأعطتكم نتيجة، طبعا مع المداومة. كما تعرفون الأمر يتطلب بعض الوقت، لذلك يجب أن نداوم للحصول على نتيجة رائعة جدا جدا. أتمنى أن تفيدكم الوصفة. شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفة قادمة ومجربة.